اهلا بكم معانا في اول ليكتشر من كورس 3ds Max 2021. طبعا ده اخر فيرجن اوتوديسك منزلاه لل 3ds Max. طبعا احنا بنشرح احدث فيرجن علشان نقدر نعرف اخر ابديتس الشركه نزلتها في احدث حاجه ليها. قبل ما نبتدي نتكلم عامه عن الماكس، محتاجين الناس تخش على اللينك دوت. ده فيسبوك جروب بتاعنا علشان نقدر ننزل عليه التاسكات، نقدر نساعد بعض عليه، اللي عنده سؤال يسأل عليه وهكذا، نقدر نتابع بعض من عليه. طبعا انت بتعمل جوين وانا بعمل لك اكسبت عليه. طيب بعد كده عايز نتكلم على السبيكس او المواصفات بتاعه اللابتوب بتاعك، ايه اللي ممكن تجيبه عشان تقدر تشتغل عليه، سواء كان لابتوب او كان بي سي، يعني حاجه توتال ستيشن او ورك ستيشن او اي حاجه من الحاجات اللي بنقدر نشتغل عليها دي. طيب اول حاجه في الرامات بتاعتك ما ينفعش تقل عن 16 جيجا. ليه 16 جيجا مش اقل من كده؟ علشان انت هتبتدي تعمل ريندر والجهاز يبتدي يضغط على الرامات، فانت لو راماتك قليله مش هيبقى مساعدك قوي، مش هيطلع لك الشوتس بسرعه. الموضوع محتاج يعني مش اقل من 16 جيجا رام. طبعا التكنولوجي بتاعتها يا اما DDR3 يا اما DDR4 اللي احدث حاجه، احدث تكنولوجي نازله يعني للرام. برضو الكارت الشاشه جرافيكس كارد بتاعك يفضل ما يقلش عن 4 جيجا انفيديا، اللي هو الجي فورس انفيديا. طيب هتقول لي اشمعنى الكارت ده؟ هقول لك لان ده اكتر كارت متوافق مع الماكس، او اكتر كارت بيشتغل على الماكس من غير مشاكل. طبعا في كروت ثانيه زي الاي ام دي مثلا، في الانتل برضو، ولكن انا بفضل ان هو يبقى انفيديا وما يقلش عن 4 جيجا. طبعا لو قدرت تجيب اعلى يبقى يا ريت يعني. طبعا لو عندك لابتوب قديم 2 جيجا مثلا اقول لك يشتغل عادي، بس لو انت هتشتري جديد ما تقلش عن 4 جيجا يفضل يعني. طيب بعد كده تعالوا نتكلم على البروجرامز اللي قدامكم دي. دولت يعتبروا افضل 10 برامج للموديلنج. طب يعني ايه موديلنج؟ الموديلنج ان انت ازاي تعمل شكل موجود في الحقيقه، او انت عايزه يكون موجود في الحقيقه، تعمله على الكمبيوتر بس ثلاثي الابعاد، يعني تقدر تلف الشكل ده وتبص عليه من فوق ومن تحت ومن اليمين ومن الشمال، مجسم، بس مجسم فيرتشوال للشكل اللي انت عايزه. طيب كل البرامج اللي قدامنا دي هي برامج موديلنج، بتعمل 3 دي موديل. طب تعالوا نمسكهم واحد واحد كده ونتكلم عليهم شويه. مثلا سوليد ووركس. سوليد ووركس ده برنامج بيعمل موديلنج 3 دي، بس هو مخصص اكتر للناس اللي بتشتغل ميكانيكا مثلا، يعمل موتور، يعمل مثلا كاوتش، يعمل حاجه زي كده، فبيبقى شويه سهل بالنسبه له، او التولز بتاعته بتدعم له الموضوع ده. في حاجات مثلا ليها علاقه بالمسامير، مش عارف ايه الحاجات دي. طيب بلندر وزد برش دولت ليهم علاقه بالناس اللي بتشتغل الحاجات اللي ليها علاقه بالنحت، ان هو يعمل تمثال او يعمل زي حصان، يعمل فيس بتفاصيله وهكذا. عندك بروجرام الراينو دوت هو معتمد اكتر على الموديلنج الفري فورم او البارامتريك. طيب البارامتريك اللي هو بيمشي بمعادله، يعني مثلا ممكن المبنى ده الكيرف بتاعه ماشي بمعادله معينه، فانت ممكن تدي له معادلات تطلع شكل كيرف. مثلا الدي اي زد ستوديو برضو هتلاقي حتى من شكل اللوجو بتاعه هو شكل فيس كده من الجنب، معناه ان هو بيقدر يعمل فيسز او كاركترز. طيب سكتش اب طبعا في ناس كتير عارفاه وفي ناس كتير اشتغلت بيه. هو بروجرام موديلنج، ليه مزايا ان هو سريع جدا، ولكن بس شويه البروجرام ما بيقدرش يستحمل موديلز تقيله، او ما بتقدرش تعمل عليه بروجكت كبير يعني. طبعا كل حاجه ليها ميزه وعيب من البروجرامز دي، يعني عشان ما يجيش حد يقول طب هو انا اشمعنى اشتغل ببرنامج وما اشتغلش بالتاني، على حسب انت محتاج ايه. طب تعال نتكلم على المايا ده تبع اوتوديسك برضو، بس هو شاطر اكتر في قصه الانيميشن، ان انت تعمل موفيز ليها علاقه بالانيميشن، يعني كان ان انت تعمل دامي موديل مثلا وتبتدي تحركها بفيرتيسيز او ببوينتس، تحرك الكاركتر دي وتمشي معاك بطريقه فيزيكالي مظبوطه يعني. عندك برنامج الاوتوكاد، هتقول لي ايه ده؟ ايه اللي جاب الكاد في ال 3 دي موديلنج؟ اقول لك لا، هو الكاد بيعمل 3 دي موديلنج برضو. احنا معظم الناس بتشتغل بيه 2 دي بس، ولكن هو بيقدر يعمل 3 دي، بس مش يعني شويه الناس بتحسه صعب او يعني مجهد قوي ان هو يقدر يطلع بيه شكل.
طيب عندك ال 3 دي اس ماكس طبعا غني عن التعريف، مش محتاجين نتكلم عنه كتير، عامه هو ده الكورس بتاعنا. البروجرام ده طلع اوريدي شغل كتير جدا، منها افلام انيميشن ومنها شوتس 3 دي، سواء انتيريور ديزاين او اكستيريور ديزاين، سواء حاجات ليها علاقه بالديكوريشن او لا. معظم الناس شغاله بيه دلوقتي، بالذات هنا في مصر يمكن شويه ناس بتشتغل بيه اكتر من المايا، لان المايا ممكن يطلع نفس الحاجه بالظبط يعني. طيب بعد كده عندنا مارفلس ديزاينر، ده برضو برنامج بيقدر يعمل موديلز 3 دي. تمام. طيب تعالوا بعد كده نتكلم على البروجرامز اللي قدامكم دي. كل البروجرامز اللي قدامكم دي تابعه لشركه اوتوديسك. تمام. فهتلاقي الاوتوديسك ال 3 دي اس ماكس والمايا اللي لسه متكلمين عليهم. هتلاقي في حاجه اسمها اوتوديسك سيفل 3 دي، ده برضو بروجرام موديلنج 3 دي بس ليه علاقه بالهندسه المدنيه، اللي هو خرسانات وحديد وهكذا، او ستيل كمان. عندك اوتوديسك ريفت، طبعا في ناس كتير اشتغلت بالريفت دوت، هو بيشتغل بالتكنولوجي اللي هي البي اي ام او البيلدينج انفورميشن موديلنج. هو برنامج تنفيذي شويه، يعني الشركات معظمها اللي بتشتغل شوب دروينجز بتشتغل بالريفت دوت، مش كتير في مصر بس يعني في ناس بتطلبه. عندك الاوتوكاد طبعا كلنا شغالين بيه، 2 دي او 3 دي برضو، في التو فيرجنز يعني. عندك الانفنتور، اوتوديسك انفنتور اللي هو بتاعت الناس بتاعت الميكانيكا اللي بتعمل موديل العربيه بالموتور بالمسامير بتاعته وهكذا. طبعا يعني كل برنامج شاطر في حته. بس عندك يعني 6 بروجرامز تابعين لاوتوديسك موديلنج 3 دي موديلنج، يعني الموضوع متشعب شويه. وطبعا زي ما اتفقنا احنا الكورس بتاعنا الاوتوديسك 3 دي اس ماكس 2021. طيب بعد كده هنتكلم على الريندر انجنز. طيب يعني ايه ريندر؟ في الاول كلمه ريندر دي يعني ايه؟ يعني ان انا ازاي بخلي الشكل بتاعي او الموديل بتاعي ال 3 دي يبان حقيقي، يبان ريل. ازاي يبان ريل؟ طيب اي اوبجكت انت بتشوفه، سواء ترابيزه، موبايل، ماوس، لابتوب، اي حاجه، بتشوفها حقيقيه ازاي؟ فيها خامه، وليكن مثلا الموبايل مثلا ازاز، او مثلا اللابتوب مثلا بلاستيك او حديد، مثلا الماوس بلاستيك. فانت بتشوف البلاستيك ده ازاي؟ هي ماتيريال بلاستيك وعليها اضاءه، فانت ابتديت تحس بالماتيريال دي. زي مثلا ماتيريال الحجر، لما تيجي تشوف الحجر تحس ان هو حاجه فيها بارزه مثلا، فيها شكل تكتشر، تبقى انت حاسس بالماتيريال بتاعته عامله ازاي. ليه؟ علشان الخامه نفسها والضوء اللي جاي عليها، فانت بتقدر تحس بالخامه دي بعينيك. تمام. فكلمه ريندر يعني ان انت ازاي تشوف الاوبجكت ده او تشوف السطح ده ازاي ريل، ازاي حقيقي، عن طريق ان هو يبقى واخد خامه ونازل عليه لايت. تمام. طيب ايه الريندر انجنز او ايه البرامج اللي بتعمل ريندر؟ تعالوا نتكلم عليهم كده واحده واحده. اول حاجه الفي راي، طبعا يعتبر اشهر حاجه لحد دلوقتي الفي راي. هو ريندر انجن. طيب هل هو برنامج منفصل ولا هو برنامج عامل ازاي او بتشتغل عليه من فين بالظبط؟ اقول لك ده حاجه عامله زي بلجن او برنامج دخيل بيخش جوه الماكس، وفي نفس الوقت برضو معمول لكذا برنامج تاني، زي مثلا معمول لسكتش اب ومعمول للراينو ومعمول لكذا برنامج تاني. طيب تعالى نتكلم بعد كده على الكورونا، وده هيبقى الشرح بتاعنا ان شاء الله، او يبقى ده الريندر انجن بتاعنا اللي احنا هناخده. الكورونا دلوقتي ابتدى ينافس الفي راي بشكل كبير جدا. ليه؟ لان هو ابتدى يديك اوبشنز لسه مش موجوده في الفي راي. ابتدى الفي راي يجيب الاوبشنز الجديده، ولكن الكورونا افضل بكتير. والاوبشن اللي هو شاطر فيه جدا هو اللايت، ان انت ازاي تقدر تتحكم في اللايت من غير ما تعمل ريندر من الاول، او من غير ما انت تقعد تعيد تاني تعمل تيست تاني وتيست ثالث وكده. فهو بيقدر يتحكم في اللايتس بسهوله جدا، وده اللي مخليه اشطر من الفي راي بكتير. طيب انما كواليتي الماتيريال وفي الاخر الجوده بتاعت الصوره والريزوليوشن بتاعت الصوره، الاثنين واحد. والاثنين بالمناسبه نفس الشركه، نفس انتاج الشركه اللي هو كيس جروب، اللي هي شركه كيس جروب. طيب بعد كده عندنا في ريندر انجن تاني اسمه ماكسويل. في ريندر انجن مثلا تاني اسمه المنتر راي. وبالمناسبه المنتر راي ده اللي كان بينزل ديفولت مع الماكس ومع الريفت ومع برامج اوتوديسك عامه، كان زي تعاقد بينهم. فكان اي مره انت تنزل فيها ريفت او ماكس او مايا كان بينزل معاك منتر راي اوتوماتيك. طيب في ريندر انجن تاني اسمه اي راي، في ريندر انجن تاني اسمه كي شوت، وفي ريندر انجن تاني اسمه لومي اون. طيب اللومي اون ده بالذات محتاج اتكلم عليه في حاجه. كل الريندر انجنز اللي انتم شايفينهم دولت
هما بيطلعوا الصوره ريل، يعني اقرب ما يكون للحقيقه. يعني ممكن لو انت شاطر شويه في الريندر انجن مثلا بتاع الكي شوت هتطلع الشوت ريل، محدش يقدر يقول ان هو موديل، يعني يفتكروه فعلا متصور بكاميرا فعلا. طيب انما اللوميون في بس مشكله ان هو بيطلع الشوت كرتونايزد شويه، بيديله تاتش كرتوني شويه فيبان انه موديل، ولكن بيبان الشوت حلو. تعالوا نتفرج على شغل من لوميون. فشوتس زي كده مثلا لما تيجي تبص على الكاركترز والميه مثلا البط اللي في الميه، وتيجي تبص على الشارع، وتيجي تبص على السماء، وتيجي تبص على المبنى، تحس ان هو يعني هو تحس ان هو حلو لكن مش واقعي، يعني مش ريل 100%. حاجه زي كده مثلا تحس ان هي مش ريل، هي انت شايف الموديل 3 دي وممكن يكون عاجبك جدا، ولكن هو مش ريل، مش حقيقي. حاجه زي كده مثلا تحس ان هو مش متصور بكاميرا، لا تحس ان هو فعلا موديل كرتونايزد شويه مثلا، بس يعني بيبقى شكله حلو، بيدي تاتش حلو برده في الشكل. حاجه مثلا زي كده بتحس ان في تاتش حلو، ولكن انت عارف ان هو موديل، مش مش حاجه حقيقيه. يعني طبعا شكل الكاركتر تشوفه تلاقوا ان هو يعني حلو ولكن مش حقيقي 100% يعني. تمام. حاجه برده زي كده برضو شغل من شغل اللوميون. فيعني هو انا بالنسبه لي بحتاجه لما باجي اعمل برزنتيشن مثلا لمشروع تخرج مثلا، حاجه مثلا بقدمها بروبوزل. مش شرط يكون الشوت عندي ريل، لو مش هيبقى مشكله عندي ان هو يبقى ريل او لا بستخدم لوميون. طيب بس اللوميون بيفرق شويه، بس ان هو بروجرام اكسترنال. يعني ايه اكسترنال؟ يعني مش بيخش جوه الماكس. تعالوا حتى نتكلم عليه هنا. كل الريندر انجنز دولت بيخشوا على الماكس او على البروجرامز الثانيه، بيبقوا جوه البرنامج، لكن اللوميون ده برنامج لوحده منفصل تماما. بناخد من الماكس او بناخد من البروجرامز ال 3 دي موديلنج، بناخد الموديل ونحطه على اللوميون، ونقدر نحط له الخامات ونطلعه بالشكل اللي انتوا شفتوه هنا ده مثلا كده. تمام. تعالوا بعد كده نتكلم على الموضوع بتاع الانتجريشن between programs. يعني ايه integration between programs؟ يعني انت ازاي توظف البرامج اللي معاك ان انت تطلع الشغل بتاعك او برودكت اللي انت عايزه. طيب ايه البروجرامز اللي ممكن اعمل بينها انتجريشن؟ هتلاقي عندك مثلا لو انت بتشتغل كاد مثلا، بتشتغل اوتوكاد وبتشتغل مثلا ماكس، طب ايه اللي يخليني استخدمه من الكاد احطه جوه الماكس ان انا اكمل عليه شغل؟ مثلا هقول لك ممكن مثلا ترسم رسمه شقه 2 دي وتخش على الماكس مثلا تعمل الشقه دي 3 دي مثلا، وبعد ما تعملها 3 دي مثلا عايز تحط باك جراوند سما مثلا، مش عايز تحطها في الماكس، فرحت فتحت الفوتوشوب ورحت حطيت السما بالفوتوشوب مثلا، وفي الاخر يديك برودكت ان هو حاجه فاينل برودكت قويه، بس باستخدام ايه؟ استخدمت مثلا الثلاث برامج دولت. تمام. طيب افرض انت جبت كام صوره وعايز تعمل فيديو للصور، فممكن تخش على ادوب بريمير مثلا يعني وتعمل سلايد شو بالصور اللي انت عملتها للبروجكت مثلا. فقصه الانتجريشن ان انت ازاي توظف البرامج بتاعتك علشان تطلع برودكت في الاخر يبين شغلك، يعمل برزنتيشن حلو للشغل. تعالوا نتفرج مثلا على حاجه مثلا زي كده مثلا. دي بلانات معموله بالكاد 2 دي، 2 دي بالكاد 2 دي بس. تمام. وبعد ما اتعملت 2 دي مثلا دخلت على الفوتوشوب، ابتدى يتحط لها ايه؟ الزرع والماتيريالز والعربيات والشادو بتاعها، الماتيريال بتاعت الارض والسلالم. نيجي مثلا عند الميه، اتعمل لها الميه بالشادو بتاعها عشان يبين العمق بتاعها. الفرنتشر، سواء الاكستيريور فرنتشر برجوله او كراسي وشمسيه، او الفرنتشر الداخلي بتاع الفيلا، الشادو بتاع الفيلا، كل ده معمول بالفوتوشوب كبرزنتيشن يعني. فدلوقتي مثلا البروجرامز اللي عملناها عملنا عليها البروجكت ده كان اوتوكاد 2 دي وفوتوشوب. فاحنا كنا عايزين نطلع برودكت بطريقه معينه، فقدرنا نعملها باستخدام تو بروجرامز. فازاي ان انت بعد ما رسمت الكاد ده عايز تطلع البرودكت ده، فهتشوف عايز تدخله على الماكس ولا عايز تدخله على الفوتوشوب، على حسب انت في الاخر البرودكت بتاعك
عايز يطلع بالشكل عامل ازاي. ولو جينا نتكلم على حاجه زي كده، فتعالوا نبص الاول على الصوره اللي على الشمال. طبعا ده كان ديزاين للفلورنج، للارضيات، ارضيات رخام. طيب ايه اللي انا محتاجه عشان كنت ابين الارضيه الرخام دي؟ اول حاجه لازم ارسم المكان او البلان بتاع الدور اللي انا عايز اعمل له الديزاين بتاع الارضيات. طيب رسمناه 2 دي، طبعا هنرسمه مثلا على الكاد، او لو عندك اي بروجرام تاني بيرسم 2 دي ممكن تقدر تستخدمه زي الاركيكاد مثلا. فمثلا رسمناها على الاوتوكاد وعملنا ديزاين بتاع الارضيه والتقسيمه بتاعه الارضيه. وبعد كده علشان نقدر نبين الالوان والخامات، خدنا البلان ال 2 دي من الاوتوكاد ودخلناه على الفوتوشوب، وابتدينا نحط الماتيريالز علشان يبان ايه اللي فاتح وايه اللي غامق والشكل هيبقى عامل ازاي ان جنرال. طيب بعد كده مثلا زي الكلاينت عايز يشوف الشكل ده 3 دي، فانت لازم تروح تاخده على ال 3 دي اس ماكس وتبين بقى الحيطان دي 3 دي عامله ازاي، وشكل الارضيه لو انت شلت السقف بتاع البلان ده تبان عامله ازاي. تمام. فيبقى في ال 2 دي برزنتيشن مثلا بنستخدم فوتوشوب، طب وفي ال 3 دي برزنتيشن لازم تدخل بروجرام 3 دي. تمام. دلوقتي انت وظفت 3 برامج معاك علشان تقدر تطلع الشكل ده وتقدر توريه للكلاينت بتاعك ويشوف الشكل دوت في ال 2 دي وفي ال 3 دي. طبعا استخدمنا اوتوكاد، بعديها فوتوشوب، بعد كده دخلنا على ال 3 دي ماكس عملنا ال 3 دي بتاع الشغل بتاعنا. تعالوا نتكلم بعد كده على البرودكت اللي انت تقدر تطلعه من ال 3 دي اس ماكس. تعالوا مثلا نفتح الصور دي ونتكلم عليهم واحده واحده. صوره زي كده تقدر تطلعها من ال 3 دي اس ماكس كموديل وكماتيريالز وكخامات وكسما كفرنتشر، سواء ناس او عربيات او شجر او اي حاجه من الحاجات دي. فطبعا الماكس بيقدر يطلع برودكتس قويه جدا، يعني ممكن حاجه زي كده ممكن احسن كمان من كده. طبعا انتوا شفتوا شغل كتير قوي للناس على الماكس، بيحطوه على الفيسبوك مثلا او على الانستجرام او كده، او حتى على لينكد ان. تشوفوا شغل طبعا مور ذان بروفيشنال، يعني حاجه قويه جدا. حاجه زي كده في الاكستيريور ديزاين وبرزنتيشن مثلا. حاجه في الانتيريور ديزاين، ان انت ازاي تحط المودلز بتاعتك او تعمل كرييشن للمودلز دي كلها، تقدر تحط الخامات ازاي واللايت ازاي والضوء يبان معاك على الفرنتشر وعلى الاوبجكتس ازاي. حاجه زي كده انت تقدر تعمل اشكال فري فورم، يعني تقدر تعمل حاجات كيرفد مثلا وتطلع شكل هلامي مثلا كده. فالموضوع بيبقى مش صعب على الماكس. تقدر تشتغل شوتس ليها علاقه بالفرنتشر، لو انت شغال فرنتشر ديزاين مثلا زي في كيوب او في مثلا في سمارت هومز مثلا او اي حاجه، فتقدر تعمل موديل او ديزاين وموديل للكرسي زي كده وتعمل له ريندر بطريقه معينه بحيث ان هو يبان ان هو وسط شوت، وسط ارضيه، وسط زرع، وسط ازاز، وهكذا يعني. حاجه زي كده برضو ليها علاقه بالاكستيريور ديزاين، برضو اكستيريور ديزاين. حاجه زي كده برضو فيلا اكستيريور ديزاين باللاندسكيب اللي حواليها. دي نفس الفيلا ولكن من فيو مختلف شويه. بس تعالوا نتكلم على الفرق بين الصوره دي والصوره اللي قبلها اللي هي دي. تعالوا نتكلم على الانفايرمنت او البيئه اللي حوالين السين ده. طيب لو جينا نقول انا مصور الشوت ده الساعه كام، فمثلا ممكن تقول يعني على الغروب، مثلا الساعه 5 6 كده، بحيث ان ايه ان ابتدى اوريدي ضوء القمر ابتدى ياثر سنه معاك وابتدت الشمس تختفي شويه. تمام. وفي نفس الوقت النور اللي جوه الفيلا منور، فانت يعني ابتدى يبان ان انت خلاص داخل على ليل يعني. طيب الصوره اللي بعدها هتبقى بالنهار شويه. طيب هو منور النور جوه برده، ولكن هنا باين اكتر ليه؟ عشان ابتدى الضوء الخارجي بتاع الشمس ابتدى يقل، فلازم النور اللي جوه هيبان اكتر. طيب هنا الشمس واضحه وصريحه وباينه معاك، حتى الريز بتاعتها جايه على الارض هنا في الحته دي فاتحه قوي. وطبعا الجزء الغامق اللي كان على المبنى اختفى خلاص لان احنا الصبح، يعني هنا الصبح وهنا وقت الغروب. طيب حاجه زي كده برضو اكستيريور ديزاين فيلا. انتيريور ديزاين تقدر تعمل شوت اللي انت عايزه في الانتيريور بكل التفاصيل اللي انت عايز تعملها. حاجه زي كده ده مطبخ معمول له شوت 3 دي في الماكس، بس في بس نوت بسيطه فيه ان هو عامل اوفر رايد او مركب ماتيريال على كل السين اللي هي الماتيريال الابيض او الجراي الفاتح ده.
اللي هو مغطي السين كله ما عدا السيراميك اللي عامله بين رخامه المطبخ وبين الوحدات اللي فوق، مخليه يبان بالماتيريال بتاعته الاسود بتاعه. انما بقيه السين عامل له ماتيريال اوفر رايد او مركب عليه خامه تمشي على السين كله بلون واحد. طبعا ده بنقدر نعمله في الماكس، ده نوع من انواع البرزنتيشن برضو يعني. نفس المطبخ حاجه زي كده تقدر تعمل اكستيريور موديلنج وبرزنتيشن وتاخد الشطات اللي انت عايزها. طبعا تقدر تحط اي حاجه انت عايزها، تقدر تحط اكسسوارز، تقدر تحط السكيتنج بورد، عربيات، انيمالز، دش مثلا، اي حاجه انت عايزها بتقدر تحطها. انتيريور ديزاين برضو الماكس مشهور شويه كمان في ان هو بيقدر يعمل اللايتس بطريقه تحسسك بنشاط حلو زي كده مثلا، فبيديك حلاوه في الشوت لان هو شاطر جدا في الحساب بتاع اللايت. اكستيريور لو جينا نتكلم على الموديل ده، هو من اسهل الموديلز اللي ممكن تعملها، ان كله ازاز، هو مجرد ان انت مقسم موليونز وكرتن وول بس مش اكتر يعني. بس هو ككتله موضوع سهل الى ابعد ما تتخيل، بس طبعا هناخد الكلام ده واحده واحده وهتقدر تطلع الشغل ده ان شاء الله. فيلا اكستيريور، وهنشوف الصوره اللي بعدها. وتعالوا نتكلم على الصورتين دولت. الفرق ما بين الصورتين دولت ان الصوره دي باين فيها الخامات، يعني باين ان هنا مثلا لون بني، هنا حجر، هنا دهانات، هنا ازاز وهكذا. طب ما تيجي نرجع كده باك، هتلاقي ايه؟ شال الماتيريالز كلها. فانا بديك هنت ان انت بتقدر تعمل ريندر للشكل بتاعك من غير ماتيريالز، وتقدر تحط الماتيريالز وتعمل لها ريندر برضو. تمام؟ ودي خطوه من الخطوات اللي احنا بنعملها، ان احنا بنعمل ريندر للشكل من غير ماتيريالز الاول علشان نظبط اللايت. لان انت دلوقتي عشان تقدر تشوف الشكل ده فلازم يكون في لايت، لازم يكون الاوبجكت بتاعك ده او الفيلا بتاعتك عليها نور عشان تقدر تشوفها. فدلوقتي احنا لو احنا عملنا ريندر وظبطنا اللايت، اقدر بعد كده اخش احط الخامات بتاعتي على السين بتاعي او على الشوت بتاعي. تمام؟ حاجه ليها علاقه بالانتيريور ديزاين برضو، اوضه نوم. تعال نشوف الصوره اللي بعدها. الصوره دي هي دي. الفرق ما بينهم ان الصوره دي الصبح، فطبعا الصبح انا مش محتاج انور الارتفيشال لايتس، مش محتاج انور اباجوره ولا نجفه ولا اي حاجه. طيب الضوء اللي جاي لي ناتشورال لايت جاي منين؟ جاي من السكاي والسان لايت اللي بره، اللي جاي من الشباك ده والشباك ده، فهو اللي منور لي السين بتاعي. طيب الصوره اللي بعدها بالليل مفيش نور جاي من بره، من الستاره دي او من الستاره دي. طيب النور اللي عندي اللي اقدر اشغله ايه؟ اقدر اشغل الاباجورات، اقدر اشغل السبوت لايتس، اقدر اشغل اندايركت لايت اللي هو بيت النور بتاعي، اقدر اشغل اباجوره، اقدر اشغل النجفه، واقدر اطفي اي حاجه فيهم زي ما انا عايز. تمام؟ انما الفرق ما بين الشوت ده والشوت ده ان الشوت ده معتمد على الناتشورال لايت اللي هي السكاي والسن، والشوت ده معتمد على الارتفيشال لايتس او الاضاءه الصناعيه يعني. تقدر طبعا الماكس تطلع برودكت زي كده، ان انت تعمل البلان بتاعك وتبتدي تعمل حيطانك 3 دي وتبتدي تحط الفرش بتاعك، وتقدر تعمل ريندر للفيلا بتاعتك او للشقه بتاعتك من فوق بالكاميرا من فوق، فتبتدي تشوفها اكنها توب فيو بس باين هي 3 دي، حتى تشوف الحيطان باينه انها 3 دي يعني. حاجه زي كده برضو ده برودكت بيقدر يطلع من الماكس وبسهوله جدا برضو. حاجه زي كده دي كلها اسمها 3 دي بلانز. طيب بعد كده نتكلم على برضو الاكستيريور ديزاين وبرزنتيشن. في الصوره دي بس محتاج اتكلم على حاجه من ناحيه الانتجريشن. تعال نتخيل ان انت عملت الموديل بتاع المبنى ده بالكامل كاكستيريور ديزاين وبرزنتيشن وكل حاجه. طيب بس انت مثلا في شجر هناك، وفي مثلا ده بحر، وفي شمسيه كده صغيره هناك قوي مش باينه، وفي ناس بعيد قوي وهكذا. هل انت مضطر تحط كل الكلام ده في الماكس؟ يعني لازم احط الشجره دي في الماكس؟ اقول لك لا، انت ممكن تخرج الشوت ده وتحطه على الفوتوشوب وتبتدي بقى تحط الكومبوننتس دي. ممكن تحط العربيه اللي هي بعيد وباينه خفيف قوي دي، المباني البعيده اللي مش باينه خالص دي تقدر تحطها بالفوتوشوب، السما نفسها ممكن تحطها بالفوتوشوب، لان انت كل ما بتتقل في الماكس كل ما الموضوع بياخد وقت في الريندر. طب لو انا عرفت اطلع الريندر بسرعه واروح على الفوتوشوب، احط التاتشات البسيطه دي، احط الشمسيه البعيده، احط الشجره البعيده، احط الراجل اللي مش باين قوي ده، احط العربيه البعيده اللي مش باينه، احط المباني البعيده برضو اللي مش باينه دي.
بحيث ان الشوت يبان عندي حلو بالشكل ده. حاجه زي كده برضو نفس الكلام. اقدر اعمل اكستيريور موديلنج باستخدام خامات قليله، واقدر اطلع شوت زي كده. هو معتمد اكتر هنا في الشوت على اللايت. اللايت هو اللي مبين الشكل بتاعه عامل ازاي. حاجه زي كده تقدر تعمل ماتيريالز ليها علاقه بالخرسانه، الكونكريت، بالديتيلز بتاعتها، بالحاجات اللي جوه الخرسانه اللي هي بتبقى مفرغه جوه الخرسانه دي. تقدر تعمل ماتيريال للستيل زي اللي قدامك هناك، تقدر تعمل ماتيريال للارضيه وتبان واقعيتها في اللحامات اللي بين البلاطات. تقدر تعمل ازاز ويبان ال الاحساس الحقيقي بتاع الريفليكشن بتاعه. تقدر تعمل طوب برضو بالاحساس بتاعه بالظبط. حاجه زي كده برضو، ده مثلا مكتب اداري. شوت زي ده تعالوا نتكلم عليه شويه. هو اكستيريور ديزاين وموديلنج وبرزنتيشن. بس هتكلم على حاجه، عايز اتكلم على الانتجريشن برضو. لو انت بصيت للسين ده هتقول الله ده حلو قوي. هل ده معمول ماكس ولا معمول ايه؟ هقول لك هو معمول ببرنامج 3 دي عامه، ولكن اللي انا متاكد منه ان في حاجات كتير محطوطه بالفوتوشوب. طب عرفت منين ان في حاجات محطوطه بالفوتوشوب؟ تعالوا نتفرج على منظر الناس. شايفين اللسعه بتاعت الضوء هنا؟ هتلاقي مثلا ان الشمس اهي قدامك ومنوره على السين هنا، يعني هي عكس، يعني قدام عيني بالظبط الشمس. طيب هو هل من المنطق لما تيجي تبص على الناس دولت كده، تيجي تقرب كده، هل من المنطق ان انت تشوف الوش هنا منور؟ لا، مش من المنطق. ليه؟ لان الشمس جايه من ورا، فالمفروض الفيس ده يبقى مضلم، فتبقى حاجه مش لوجيك شويه. ولكن في الاخر انت شايف الشوت كله عاجبك حلو، تمام. فممكن الكاركترز دي تكون محطوطه بالفوتوشوب مثلا. الكاركتر دي اتحطت بالفوتوشوب ولكن مظبوطه، معموله مظبوط، ان زاويه الضوء جايه مظبوطه، والكاركتر نفسه معمول غامق من هنا وفاتح من ورا، فبالتالي باين ان هو ريل او هو كويس، تمام. بس وهكذا يعني. شوت زي كده تقدر تعمل شوت ديتيلد طبعا، وتحط فيه كل الكومبوننتس اللي انت عايزها. انتيريور ديزاين برضو. تقدر تعمل سكشن، يعني تقدر تعمل مثلا عماره وتقدر تشيل الحيطه الخارجيه وتقدر تشوف الفرنتشر بتاعك من الجنب كسكشن، يعني تقدر تتفرج على الفراغات بتاعتك. تقدر تعمل حاجات ليها علاقه بالماكيت، تقدر تعمل موديل اكنه ماكيت مثلا، او موديل لماكيت فعلا يعني. حاجه زي كده. بيدروم، مطبخ مثلا، ليفنج روم. تقدر تعمل حاجه برضو شويه مش رياليستيك قوي، براحتك برضو. يعني هنا باين قوي ان هو حاجه تقدر تقول في المستقبل مثلا او كده، في حاجات طايره في الهواء وفي انوار وفي ابراج شكلها غريب. تقدر تعمل طبعا حاجه زي كده بسهوله جدا. الصوره دي لو جينا نتكلم عليها هقول لك هو الماكس اصلا ما عملش حاجه في الصوره دي. الصوره دي ببساطه هي 2 دي مرسومه باي برنامج 2 دي، سواء اوتوكاد او اركيكاد او ايا كان، ومعمول لها برزنتيشن ببروجرام زي الفوتوشوب مثلا او الستريتور، ومعمول بقى الافكت ان هو في اضاءه مثلا وفي شويه ناس. طبعا مش باين ان الشوت او مش باين من الصوره انها ريل، ولكن مبينه لك الفكره بتاعه السكشن ده عامل ازاي. طيب حاجه زي كده اكستيريور ديزاين وموديلنج. حابب اتكلم في الصوره دي على شويه التيور دولت. طبعا حاجه زي كده انت مش محتاج تحطها في الماكس، يعني مش هروح اجيب موديلز التيور او ان انا اعمل موديل تيور، لا طبعا. حاجه زي كده ممكن اعملها بالفوتوشوب على طول، اخش احطها في السين. شوت زي كده برضو وقت الغروب شويه. برضو حاجه زي كده انتيريور ديزاين. اكستيريور تاني. سكشن ده 2 دي وباين قوي ان هو مرسوم 2 دي، ما فيهوش اي بعد ثالث. معمول له برزنتيشن ببروجرام 2 دي، سواء بقى اللايت، الصن، البيردز، الكاركترز اللي معموله شيدد كده. حاجه ليها علاقه بالدريسنج روم. طبعا بتقدر في الماكس تقدر تعمل تفاصيل الهدوم ديت، وتقدر تعملها بكواليتي عاليه كمان. حاجات زي الشنط مثلا. زي ما قلت لكم قبل كده نقدر نعمل موديلز لماكيتات، يعني ده ماكيت معمول له الموديل نفسه على بروجرام 3 دي او على الماكس عامه يعني. تقدر تعمل خامات،
زي الحاجات بتاعت الارضيه سواء رخام او سيراميك، تقدر تعمل ريفليكشن بتاعها اللي يبان واقعي جدا. تقدر تعمل السين بتاعك باي زاويه انت عايزها. طبعا هنا زاويه جايبه تفاصيل كتير من اليمين وتفاصيل كتير من الشمال، فزاويه الكاميرا واسعه بوايد انجل يعني. دي اتكلمنا عليها. زي ما قلت لكم تقدر تعمل موديل لماكت. اكستيريور ديزاين دي حاجه نايت شوت، تقدر تعمل حاجه ليها علاقه بالنايت شوت وتشغل الانوار بتاعتك. تقدر تعمل شوت بسيط بموديل بسيط جدا زي المبنى الصغير ده، ويطلع منه حاجه حلوه، يطلع منه شغل كويس يعني. حاجه زي كده برضو. ممكن تعمل ميجا بروجكت، تعمل حاجه زي ايربن، عماير واوبن ارياز مثلا. يعني الصور دي محتاجه تبقوا تتفرجوا عليها. طبعا تقدر تعمل ميه، تقدر تحط مراكب، تقدر تعمل اي مباني باي اشكال انت عايزها، وتحط السكاي اللي انت عايزها، حاجه مول زي كده. ماكت برضو، تعمل موديل لماكت وتعمل له ريندر. يعني حبيت اوريكم شويه شغل من اللي بيطلع من الماكس واللي احنا نقدر نعمله بعد كده لما نشتغل ان شاء الله الكورس بتاعنا. عايزين نتكلم بعد كده على فكره الاشكال الثلاثيه الابعاد او ال 3 دي شيبس. طيب تعالوا نبص على الصوره اللي على اليمين دي، هنلاقي ان هو كيوبويد 3 دي. الكيوبويد ده بيتكون من ايه؟ بيتكون من فيرتكس وفيرتكس بينهم ايدج، والفيرتكس دي والفيرتكس دي بينهم ايدج، والفيرتكس دي والفيرتكس دي بينهم ايدج، والفيرتكس دي والفيرتكس دي بينهم ايدج. كون لي فيس هنا منور باللون الفاتح شويه دوت. تمام؟ نفس الكلام على الفيس اللي فوق والفيس اللي في الجنب، وطبعا الفيسز اللي انا مش شايفها من ورا ومن تحت ومن الجناب. تمام؟ طيب بحيث ان هو يديني الشكل ده 3 دي. طيب لو جيت اقول لك ان انا هشيل الفيس ده والفيس اللي فوق، هيديني بالظبط نفس الشكل اللي هشوفه هنا، اللي هو ايه؟ هبتدي اشوف البوكس ده فاضي من جوه. تمام؟ طيب عايزين نتفق ان الشيبس ال 3 دي هي من جوه فاضيه تماما. طيب ليه فاضيه وليه مش مليانه؟ يعني ليه لما اشيل الفيس ده والفيس ده ما الاقيهاش مليانه من جوه، يعني يكون جواها حاجه، او ليه فاضيه؟ طيب هقول لك ان دلوقتي الشكل ده عشان يتكون، فانت عندك فيرتكس وفيرتكس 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 وهكذا. طيب وليكن مثلا 10 فيرتكس مثلا. طيب لو انا الشكل ده من جوه لقيته مليان او في حاجه من جواه او هو مش فاضي، ده معناه ان في فيرتيسز كتير جدا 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 جدا. طيب يأثر معايا في ايه؟ يأثر معايا ان البروجرام ما يقدرش يستحمل كل ده، والجهاز بتاعك ما يقدرش يستحمل كل الفيرتيسز والايدجز دي. طيب فبالتالي بيمشي بالاوتلاين، يعني فيرتكس وفيرتكس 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 يعملوا لي الفيس ده. طب مثلا الفيس اللي على الجنب ده فيرتكس 2 3 4 يعملوا لي الفيس دوت. تمام؟ يبقى احنا كده اتفقنا ان الاشكال ال 3 دي لو فتحت اي فيس منها هتشوف الشكل دوت ان هو فاضي، هولو، فاضي تماما، علشان يخلي الفيو بورت عندك او يخلي الجهاز عندك يقدر يستحمل الشكل دوت.